لو حد من اصحابك متضايق هتعمل ايه؟ هخرجه عشان ابسطه. ولو صاحبتك منهارة وبتعيط؟ هسمع لها بالساعات لغاية ما تهدى وبعد كده هنصحها. ولو فشلت هتقولي لها تجرب تاني لأنها جامدة وتستاهل النجاح. ولو بيأذي نفسه هتوقفه وتفوقه. تخيلوا بقى لو بتعملوا كده مع نفسكم، بدل ما تضيعوا وقتكم على حزن ما يستاهلش. تملوا أيامكم حياة وطاقة وتصدقوا حلمكم. بدل ما تلوموا نفسكم تسامحوها وتتعلموا من أخطائكم. الحب والدعم مش بس للناس التانية، صاحبوا نفسكم الأول.